السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة هعمل لكم وصفة جميلة جدا من البيت، يعني مش مكلفة ولا اي حاجة. يعني بنجيب معلقة رز او معلقتين رز وبنسلقهم ونضربهم في الخلاط وبنصفيهم وبنحضرهم. انا اخدت منهم معلقتين كبار وجبت معايا هنا معلقة نشا كبيرة وحطيتهم على بعض، وزي ما انتم شايفين كده لازم نقلبه كويس قوي. وحطيت عليها معلقة صغيرة من العسل الأبيض، جميل للتفتيح ومغذي للبشرة، جميل جميل فعلا على تجربة. أنا بقلبه كويس جدا عشان الخليط يمتزج مع بعضه. جربوا بس كده، الوصفة دي جميلة، بتفتح البشرة وبتخليها جميلة قوي ومرطبة. يعني وصفة في منتهى الجمال. حطيت المعلقة الصغيرة زي ما انتم شايفين العسل الأبيض، فيه قيمة غذائية يعني كبيرة جدا. في وصفات كتير عارفاها وعملت بيها بصراحة جميلة جدا، فقلت لازم أعرفكم عليها. طبعا العسل يعني الأبيض دي ليه فوائد كبيرة للبشرة. لازم ايدينا على طول في التقليب يا جماعة. لو هتعملي الطريقة دي، عملت الكمية بسيطة علشان تكفيني الأسبوع. هتحط الصبح أو حابة تحط بالليل وتسيبيه لما ينشف خالص، وتروحي تغسلي وشك. ما شاء الله هتلاقي البشرة رايقة جدا وبياض بقى مفيش بعد كده. أول ما بتحطيه بتسيبيه لما بينشف كده بيشد، ولو في تجاعيد بتشد التجاعيد دي خالص. جربوها ان شاء الله هتعجبكم. وفي وصفات تانية ان شاء الله بقول لكم عليها بالخميرة وغيرها كتير. شايفين بسم الله ما شاء الله. لازم نضربها في الخلاط كويس ونصفها كويس جدا الرز. وفي بردك لو شوية لبن بودرة معلقة كمان معاها تبقى يعني معلش عسل خالص كمان. اللي ما عملش لايك يلا يقوم يعمل لايك. دي الوصفة النهاردة جميلة، وان شاء الله دي يا جماعة عن تجربة بصراحة، يعني جميلة جميلة، بتفتح البشرة وتخليها رايقة وحلوة قوي، تخلي البشرة كده صافية وحلوة. ولو في سمار تحت العين بيشيله وبيخليها فاتحة كده وحلوة. يعني الوش من تحت الحواجب فوق العين ومن فوق الوش كله وايديكي كمان، اي منطقة انت حابة ان هي تفتح معاكي حطي الطريقة اللي انا عاملاها دي جميلة جدا. والسلام عليكم ورحمة الله.